الله، خلنا خابر سيوفي هو يطب وياي باي عركة. الو، ها سيوفي، شلونك؟ وين انت؟ ما ادري هسه تجي، اليوم عندي عركة، اليوم العب لعب. ايه اليوم ادخل السجن، ما ادري. يلا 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 بسرعة، يلا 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 تعال، يلا يلا بسرعة. ماما الله غير يجي. وين راح؟ ها سيوف، شكو اليوم اتعارك. لا والله اليوم العب لعب. يلا اليوم ادخل السجن، الشقاوة لا. يلا العدة حكي يحكي. يلا ماشي، احنا ابطال معروفين. يلا العدة حكي يحكي. يلا ما اقول شنو اقول لك، اليوم اريد انام بالسجن. اريد اتعارك، انا اريد اخذ الشقاوة. شنو؟ شو تعاركون؟ شنو؟ صديق كذي عركة. ابويا دا روحوا لعبوا بالمراجع شكلوا. يلا ولي شيء بعد انا اريد اتعارك يا اخي، ما ادري اليوم اريد اتعارك. يلا شنو طالبني قوة؟ شنو؟ عمي شنو ما اشوف؟ ايش بيك انت؟ ما اشوف؟ ايش بيك؟ رد جدي. روح. اريد اقول لك على وجه الاسم. ها شنو؟ نزل ايدك. احنا ابطال، احنا ابطال. شلون هاللقطه؟ يلا امشي، يلا امشي، امشي امشي امشي.